بسم الله. السلام عليكم، معكم مطبخ المزابيه. اليوم ولادي انا ما بغاوش ليا الخبز مع الحال سخون شويه، بغاو ليا هذا المطلوع. كل واش كيقول لي، شي كيقول لي الخبز الخفيف، شي كيقول لي المطلوع. غادا ندير مع هاد الطاجين غادي نديرو بالجلبانه والفول والكفته، نص كيلو د الكفته. وملي نبغي نصب غادي نطلاقاو. دابا انا غادي ندوز للعجينه باش نسربيها باش تخمر، حيت خاصها الوقت باش تخمر. عندي جوج جبيبنات ديال فينو، عندي جوج جبابن ديال ال force، عندي جوج جبابن ديال القمح بحال هادي ديال القمح ديال الدار، ومعاها هاد الخميره بلديه هي ديال القمح بحال جوج. ها انت جوج قمح، جوج قمح كامل وجوج فينو، جوج force. عندي الملح، عندي الخميره. هاد الشيء اللي عندي غادا ان شاء الله نبدا على بركة الله. غنعجنها ونخليها تخمر. بغيت نسبقها هي الاولى باش تخمر، عاد نبدا عاد نوريكم النصيب ديال الطاجين. قبل ما نبدا العجينة اللي غادا نعجنها، كنشكر الناس اللي كيتابعوني، وكنشكر جيراني القدام اللي كانوا، الحاجة خدو السراج، وكنشكر امينه مرت ال facteur اللي كانت صديقه ديالي، ودابا نيت راه باقا صديقه ديالي، ساكنة في سباته ما بعيداش مني. والحاجة خدوج كنقدم لك الشكر لك انتيا ولوليداتك، ويعطيك الصحة والهنا، والله يرحم المرحوم وجميع الجيران كاملين. وكنشكر سوميه صاحبتي اللي عزيزه عليا في الطاليان، كنشكرها ونشكر وليداتها، والله يعطيها الصحة والعافية ويجعل لها البركة في الوليدات. هاد الاخت سوميه كتشجعني وكتتابعني وكتشجعني وتعطيني المعلومات، والله يخلي لي وليداتها ويحفظ ليها الوالدة ديالها. انا اليوم غادا نمشي نعجن هاد البوطات نحيدهم. انا دابا غادا نعجن هاد المطلوع. ها هو كل واش يقول لي، شي كيقول لي المطلوع، شي كيقول لي الخبز الخفيف، كل واش كيقول لي. بسم الله. انا خويت هاد جوج زليف ديال فينو، معاهم هاد زليفه ديال ال force جوج. انا درت لكم هاد الزليف باش ما نعبرش لكم الغرامات ولا الكيلوات ولا شي، هاد الزليف باش ما تمشيوش غالطين. صافي هاد الزليف هادو كيجي زوين، كيجي اللي بغيت ديري بيه ساندويش، اللي بغيت ديري بيه ديري بيه. هادي ديال القمح، ها هي كنديرو هاد الحفيره بحال هكا، كندير الحفيره بحال هكا، كندير هاد الخميره بلديه، ها الخميره بلديه كنديرها. بسم الله. ندير خميره بلديه مصايباها، حتى هي كتجي زوينة. كندير الخميره ديال العجينة، كل واش كيديرها مع الوقت كل اللي بغى يكثر واللي بغى يقلل. ها هي الخميره غنديرها، والملح على حسب الذوق. ها هي الملح شوية، ها هي. بسم الله على بركة الله. ها هي العجينة ديالنا ديال المطلوع، ها هي عجنتها، راه كتبغي تكون شوية بحال هكا، شوية بحال هكا مطلوع. ها هي دابا كملتها في العجينة، وان شاء الله ملي غادي نبغي انا جريتها شوية، ها انت جارية شوية ماشي بزاف. وملي نبغيو ان شاء الله نقرصها غادي نتلاقاو، غادي نوريكم كيفاش تقرص. ها هي بعد ما العجينة ديالنا تخفات، خليتها استراحت شوية، غادي نبدا ان شاء الله نقرصها. غادي نبدا نقرص الحجم اللي بغيتو ديروا، المهم هو كيكون صغير قد بحال البطبوط، كيكون صغير راه كيجي زوين. خليتها ترخى فوقها كتجي زوينة. هي كتبغي تكون مطلوقه شوية، ماشي جارية بزاف، ماشي بحال هذا الشكل بحال هكا. ملي ان شاء الله غادا نكمل هاد التلوليب ان شاء الله ونبغي نقرصها نتلاقى معاكم. بعد ما لولبناه وبرد ها هو ترخف، انا بديت نهز من الاولى، ها هو كنبدا نقرص فيه، كنهز من الاولى ونديره ونحط هنا نقرصو، ومع فيه الفورس. تقدروا ترقوه شوية، وراه كيتنفخ، تقدروا ترقوه شوية. كنقرصو فين، ها هو البنات الغزالات، ها انتم. هذا في رمضان، انا راه كنكثر من الطياب ديالو. هذا في رمضان كيديروا فيه الدراري، يديروا فيه داكشي اللي داخل بحال الكفتة بحال الحوت بحال كلشي، كندير لهم مع هذا كيعجبهم. يديروا فيه الفرماج، يديروا فيه. وملي نكملوا ان شاء الله في التقراص غادي نوريكم. كنهز من الاولى كنهز هي، نبدا بها هي الاولى. هانتوما راه التقراص ديالو ساهل، وتا العجينة وهو في العجينة راه كيبغي يدليك، كيتدلك مزيان، راه قد ما دلكتو كيجي زوين. ها البطبوط ديالنا اللي عجلنا، ها هو هذاك المخمار ديالنا اللي عجلنا مطلوع، ها هو غادي دابا ان شاء الله نرميه، غادي ان شاء الله نرميه في المقله ان شاء الله. بسم الله، نغطيو هذا بحال هكا بعد ما خمر. راه ملي خمر راه كتشوفوه طلع، هذيك الساعة راه خمر. نزيد شوية في البوطه، تنقلب هذه وعاد نقص منها. ها البطبوطه ديالنا هي كطيب بحال هكا، انا قلبتها يطيب ان شاء الله. اللي بغى يطيبو من الجناب، بغى يطيب من الجناب كيبقى يدير ليه بحال هكا، بقاو ديروا ليه بحال هكا في المقله. اللي بغى يكون طايب من الجناب بحال هادي، حنا اش كنقولوا كتحوشيه بحال هكا، واللي بغى يخليه بحال هكاك عادي راه كيخليه عادي. هذه هي طابت، كنا غنحيدوها هنا، نرمي ان شاء الله اخرى. ها هي اخرى، نوريكم هاد الجوجات تنكمل. ها هو البطبوط ديالنا كي المخمار. مطلوع، كل واش يقول ليه، شي يقول ليه المطلوع، شي يقول ليه الخبز الخفيف، كل واش كيفاش نسميه. مرة مرة وديروه على الجناب لو بغيتو طيب من الجناب، مرة مرة وكنديروا ليها بحال هكا على الجناب باش طيب مزيان، طيب مقاده، راه كيجي زوين، كيجي تبارك الله على الزينات. ها هو البطبوط ديالنا، ها هو طاب. هذا المخمار كل واش يقول ليه، كل المطلوع شي يقول ليه، البطبوط شي يقول ليه، كيف ما قالوا ليه هو هذاك. ها هو تبارك الله طاب. ها هو كيفاش كيجي من الداخل، راه كيجي مجعوب وكيجي زوين. اللي بغى عمروه بشي حاجة كيجي زوين، يعمر هذا راه كيجي على الزينات. شوية ما كثر ناكل صحاش راسي صايم. ها هو نقطع ثاني وحده اخرى، ها هي هادي نقطع هادي، ها هي كي تجي اختي. شتي كيجي من الداخل زوين. الا بغيت تعمريه عمرو بالكفته ولا يعمرو الدراري بالفرماج ولا باش ما بغاو يعمرو، راه كيجي عليهم الزينات. دابا الدراري ولادي قال لك الخبز ما تلاوش بغاو، ديري لينا هاد المطلوع. انا درت لهم المطلوع، وملي طيبنا هاد المطلوع ها هو ان شاء الله غادي نصايبو الطاجين ديال الكفتة والجلبانه والفول ان شاء الله. غادي نصايبو ان شاء الله، غادي نصايبوه. ايوا نتلاقاو معكم في الدورة ديال المزاب.